معكم الشاب يونس بني ملال. انا جيت اليوم كندير هذا الفيديو هذا حيت دخلت الانترنت وشفت واحد الفيديو مكتوبة فيه كاينه الحقره في هذه البلاد. انت اللي كتدافع على هاد الخماج، واش انت بنفسك كتجي شي مساعدة من هاد البلاد؟ اشنو كيجي لطبون امك وما عندي امك فيها الحق ولد العبد. فكرت اليوم باش ندير هذا الفيديو هذا، وصراحة ما جانيش النعاس البارح بالليل، اقسم بالله العلي العظيم. وتنقول ندير، تنقول ما نديرش، ندير فيديو ما نديرش الفيديو. ولكن اليوم ما نكذبش عليك، بالحب لهذا الوطن فكرت ندير هذا الفيديو هذا. انت دين امك كتدافع عليهم، نجي نقتل دين امك، انا غنقلب على دين امكم. على بركة الله خوتي المغاربة، انا اليوم الرسالة ديالي كنوجهها لهذا السيد اللي دار فيديو وقال بان كاينه الحقره في هذه البلاد هذه. كنحكم فيكم عصابة اللي كتقتل دين امكم بالعصا وكتخلص كترشوا لكم قلب السكر ولا قرعه الزيت باش تصدوا لي انا قري. اخويا العزيز، راه ما كايناش الحقره في هذه البلاد هذه. كلكم ملاكيين قضيتوها ولا القحاب ربكم قضيتوها بهذه الملكية. شنو درتو يا الطرابيش الحمراء والعبيد باص بي والقلاوي كتغوتوا بحال القحاب وبحال الدجاج مخوشين على دين دمكم. اخويا العزيز، راه الوطن المغرب عايش في امان. اخويا العزيز، الخضرة كاينه، بطاطا كاينه، مطيشه كاينه، السكر كاين، الزيت كاين، الحمد لله حتى حاجة ما خاصنا. انا كمواطن مغربي تنهضر. وحنا OK، حنا ومو عندنا الحانوت، درنا فيكم خير، عطيناكم كريدي، كنعطيكم نص كوميره وشوية الزبدة باش عشتوا على القحاب، لانه الشيخ كيعطيك الكريدي. انتم شنو انتم مول القراي؟ شكون انتم ملي حنا شنو حمالين الحانوت؟ شكون انتم يا عريبون؟ فهمتي؟ انا ماشي نقول هاد الهضرة هادي نقول لك انا غني، انا انسان فقير. كون ما كانش الخير في بلادي ما غاديش نلبس بحال، ما غاديش نلبس هاد التريكو هذا. اش تحول دين امك؟ ما غاديش نلبس سبرديله تتسوى 200 درهم. اش تحول دين امك؟ ما غاديش نهز تليفون ايفون ونديرو في جيبي بحال الناس الاثرياء. اش تحول دين امك؟ فهمتي؟ Oh fuck you. انا تنقول هاد الرسالة هذه لهاد الناس اللي تيشوفوا الوطن، راه حرام عليكم تشوفوا هاد البلاد، حرام. واش بغيتو الناس تبقى يضحكوا علينا؟ وحشومه عليكم. واش اللي ما لقى ما يدير يسب بلادو؟ وكاين شي واحد يقول ما قدرت يدوي دين امه، كثر الخوف اللي فيكم. انا اقسم بالله على العظيم كتاب الله، ها هو اقسم بالله والعظيم كتاب الله، اقسم بالله على العظيم كتاب الله. الى المغرب، الى بلاد الامان، ما كاينش القمع، ما كاين. هاد السيد هذا كيدعي بان كاين الحقره في البلاد، ما كايناش. يا المسطي، يا الحمق، يا العبد، سير تبوس اليدين يا المروكي، سير بوس الكرعين باش يعطيك قلب السكر وباش يعترفوا بك قحبه يماك. بلادنا بلاد الامان، وعندنا احسن ملك في العالم سيدي محمد السادس اللي حاضينا وموفر لنا اي حاجة في المغرب، اي حاجة موفر لنا في المغرب. يا ناري، يا سيدنا، يا الملك الجزائر، قروضين علينا ربكم، علينا رب هادو الخونة القحاب. ودابا فهمتوها مزيان. ما بقاش ديك، ما عندناش حنا الحقره، حنا كمواطنين كون كانت الحقره ما غاديش نديرو هاد الفيديوهات بحال هكا في اليوتيوب. اش تحول دين امك وزبي وانسانه. Fuck you، fuck you يا ولد القحبه. بلاد الديمقراطية. اش تحول دين امك؟ وهذه الاله القمعيه المخزنيه ال totalitarienne المجرمة القتاله الوحشية الفحشيه. الحمد لله ما كايناش. المعذبه المقمله. الحمد لله ما كايناش. اللي كتجيب لكم العداوة وكتجيب لنا التقحبين والبيدوفيليا. الحمد لله ما كايناش. اش تحول دين امك؟ و la prostitution والحشيش و les drogues و les prisons و la torture، هادو كلهم خاصنا نحاربوهم une fois pour toutes. الحمد لله ما كايناش. ولا نحجب عليكم حق الرسول. راه عيب، راه انت مغربي وانا مغربي. يا القحاب كتضحكوا على ظهركم، ديروا لنا هاد القوالب الزينيبه ديال الكذوب. راه كتخلوا الناس يضحكوا علينا. انا كنقسم العالم كامل، اقسم بالله وكتاب الله الى المغرب احسن بلاد، وانا كمواطن عادي. تنقول لكم بان المغرب احسن بلاد. هاد الناس هادو عاد يكذبوا. وطبون امك، عطيني الدروا. ويا ربي تنصر سيدي محمد السادس، يا ربي تنصرو، يا ربي تطول عمر مولاي الحسن، يا ربي يا ربي. يا ناري، يا سيدنا، يا الملك الجزائر، قروضين علينا ربكم العظيم، رب هادو خونه القحاب. ودابا فهمتوها مزيان. وشكرا بزاف. يا المسطي، يا الحمق، يا العبد، سير بوس اليدين يا المروكي، سير بوس الكرعين باش يعطوك قلب السكر وباش يعترفوا بك القحبه يما.